مهم تكون مسيحي؟ أخوتي رح ندخل أكثر وأكثر إلى قداسة قديسينا. حسيت بكل مرحلة كان في قديس مرافق حياتي، حياتهم مثال لنا. بتحس إنه هو قريب منك لأنه في شيء منه أنت فيه. شفاعتهم مساعدة لنا. فقطعت بهذا الصراع الصعب، ما عارف لمين بدي أحكي أو لأي قديس بدي أحكي، لأنه برمت عليهم كلهم عم بحكي معهم. نحن لما بنقول عن قديس أنا ما فيني أكون مثله، كون أنا عم هين وعم هين قداسته. صحيح صعب نكون مثل الله، هين نكون مثل غير الله، بس نحن ما نلحق الصعب، ما نلحق الهين. مهم تكون مسيحي؟ على سات 7 بالأوقات التالية.